صباح الخير اخواني الكرام. المهم البارح جينا للدار نعسنا وتقدينا، دابا باقي خاصنا الفاخر وهديك الشوايه ماشي غادي والماء غادي نمشيو نشريوهم. المهم لبسنا الملابس ديالنا وغادي نمشيو نتلاقاو بالاصدقاء ديالنا. ناري والله ما حملت راسي، قسما بالله تعصبت تعصبت الاخوان تعصبت. هكا تنبان حسن، هكا تنبان حسن. بلاتي خرجنا من المنزل. سكت يعطيك مصيبة مستر باوند باش نشريو شوايه. ليه صاحبي؟ ايه. اجي اجي. وين؟ ورا الهيه حتى انا قلت لك الحمار. ويلي سكتوا الاخوان، سكتوا سكتوا. باش غنقول لكم راه كتكون معلقه هنا كانوا كاينين. المواعين. راه. فين هي الشبكة؟ شوية. شو الشبكة ديال الشوايه. ها تبارك. ماشي ديك شي حاجة. وانت راه غادي كامل تقول ديال الشوا. اللحوش. المهم الاخوان ناري بعد ضربني البرد، عينيتي بقاو يدمعوا مع مريضه. المهم لا يجيب لي شي. المهم الاخوان ويلي والله شوفوا الدموع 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 الدموع. المهم قلت لكم باللي خدينا الخبز وخدينا شي حلويات وخدينا شنو خدينا؟ بيموات. وخدينا مناضه وخدينا شرينا شوايه كيف كتشوفوا، وشرينا ديك القطبان ورسم لكم باش نعاود نوريكم الماء وديك القردة وداك الشيء، مناضه، الخبز، ديك الحلوة. عندنا براد واتاي. كاين البراد كاين اتاي، ديك الميكا ما عرفتش، ديك الميكا ما عرفتش، كاين الكطاول ما عرفتش. المهم بزاف. دابا الدراري مشاو ياخذوا الفاخر، عرفتي بصح حنا نقلبوا حق بصح حنا نقلبوا على الفاخر ما لقيناش والو. واش غنشوف الطاكسي ياك واحد من هذا، المهم واحد من هذا ما تخافيش اما كبار. ندرك لك وجهك ما تخافيش. انا صافي عييت الاخوان عييت، بديت شوف ناري ما لقاش، عرفتي مالي ما لقيناش الفاخر. عييت عينيا كدمعوا مريضه والحالة. ايوا صافي ملي غادي نشدو الطاكسي نمشيو نصور لكم باش تليفوني يبقى مشارجي شوية. الدنيا كيف عامله هنا، الجو زوين. الفاخر قلب قلب شوف واحد فيه. واش نديري فيه زعما عاود زعما سريع الشعوله كيلو كيلو. من يهدر يا الخوت الناس كاينين تا هما. اويلي لا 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 ما نمشيوش بلاصة الشوا. دينا دي ديك شي تما. حنا زوينة صاحبي. ايوا دابا وصلنا. الله المنظر زوين وسميشه. عرفتي شحال مشيت العربية، مولفه تمشي مع بابا ماما كل سبت واحد العربية تبقاو عليا يلا هلينا يلا هلينا. انت تقولي بالله لا، كيقولي دابا تجي واحد الوقيته اللي غتوحشي فيها العربية وتبغي غير امتى تجي لها وما تلقايش. والصراحة ها انا وصلت لهضرتهم. تنبغي نقول لكم بابا ماما تنبغيكم بزاف واختي حتى هي. ممكن احسن من الطبيعة. المهم الشهير هذا نحاولوا نتكونسونطراو فيه، نديرو فيه شي حوايج زوينين باش ندخلو نقراو بطاقة ايجابية و سميتو. ايوا الله يشافيني. الله على جو شحال زوين. المهم دابا غنحاولوا واقيلا على حسب الدراري نشوفوا غادي نديرو اتاي ونحطو داك بسكوي اللي خدينا ياكو، و ديك الساعة نشوف واش غنديرو من بعد. ايوا اتاي درنا فيه النعناع واتاي والسكر، اتاي ها هو. دابا نقطع البصله. باقي خاصها شوية من الجناب اصاحبي، تمام. ودير الجناب بعدا بوحدو. سوسي انت صافي. المهم هذا الدجاج مشرمل، شرملو لينا، شرملتو انا، عاوني السيمه هذيك فيتا شرمله لينا السي عبدو. هذه شليضه صوبتها لينا اسيه. هذه بصيله فيها مليحة وكامل، وهادو غادي تشوفهم. صافي ودرنا اتاي. الحبيب تيشوي لينا. تحية للحم. تحية للحم كفيته شوف صافي. وهذيك ماشي بزاف وانت كاملة شحمه وما درتيش التفاخر. انا هكا جا زيد. حنا دراري، حنا طلاب، نمشيو عند الاستاذ نقول. والمهم الاخوان كما ترون وريتكم بلي كاين بزاف ديال الناس. غادي شد فويك كاع. كل حد كيجيو دوك التركيين القبرصيين تيشويو، تيبقاو غير يشويو كل حد. لا صراحة كل والله مهم كل حد تلقايهم يا في ال couloir تيشويو، يا في السطح، يا هنايا في الغابه، يا في الجرده، المهم في الدار، المهم في اي بلاصة تيبقى تيخرجوا تيشويو نيبه. المهم كلينا دابا كنتمشاو نشمو الهواء النقي، وديك الساعة نمشيو إن شاء الله بحالاتنا. إخوان بروتين، سوا بروتين. بروتين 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 بروتين، وصافي صافي تعصب البروتين. بسم الله خايب ياك؟ لا ما كاينش بزاف. خايب. لا والله تسوى انت من بعد عاد ما كيعجبكش. لا مالي لانجات. راهم في ذاك مورا الشنطة من لا لينا درتي لي لانجات هنايا. انا باقا مدقت. ورا خاصني نشربو انا. ويلي قول والله رجع. عبد الرحمن. حيد طلع حيد. Günaydın arkadaşlar. لا ماشي günaydın، دابا عندنا 12:40. المهم البارح كنا كيف ما كتشوفوا كنا في ديك الغابة الجميلة، الطبيعة النقية كنا فيها ياكي وياكو، وصافي رجعنا للدار، تكينا نعسنا، حيت انا بعدا تكيت غير وصلت شدني لبلاصتي حيت كنت مريضه وداد عليا الحال. صافي كلينا انا واسيه، من بعد عاوتاني رجعنا لبلاصتنا نعسنا، فقنا قلنا غادي نمشيو لل China Bazaar. China Bazaar هي واحد البلاصة كنت وريتها لكم من اول مرة جيت لقبرص، كنت خديت منها ال couvre-lit ديالي والطبسيل، واحد جوج كيشوفوا فيا ياكو، كنا خدينا من هذاك الشيء. هي اللي غنمشيو لدابا غنشدو الباص ديال l'université حيت كاين شي وحدين عندهم دابا rattrapage غادي يمشيو يديروا هنا. عييت ايدي ضرتني، خاص شي حد يبقى يصورني. المهم صافي دابا غنمشيو ل China Bazaar، هذيك البلاصة غادي نوريكم شنو غنديرو فيها. صراحة انا ما عندي ما ندير فيها، غير اسيا رسلت لي طبسيلي وخاصها تشري لي طبسيلي، صافي finito. عشان نضحك. ولكن انت شنو باخي من تشاينا بازار بصح بصح غادي نعاود التفصيل. حلفي واش من نيتك؟ زيدي قدامي. يا ويلي مخلي على التفصيل دابا بصح. ربي ربي يلا نطلع الدار. يلا يلا شو غادي، يا ويلي غادي نعاود التفصيل. اي نقدر نشري شي حاجة اخرى مثلا بحال لا، باط، بحال هاد. هي غادا على صراحة ما الضباط. غاديش ناخذ. عرفتوا علاش؟ حيت البارح ملي كنا في ديك الغابة تعصبات وداك الدري، واحد في دوك الدراري جاب baffle ومديشارجي، وفما كتخدم الاغنية هي يلا كنت هكا تنشط شوية كتحبس وهي تعصب. صافي المهم يلا نسيت البلاصة غادي نوري لكم. يلا سيروا bye bye. وين شوف شحال زوينين، شحال زوينين. واو، شوفوا هذا ما كرهش، لا لا ما كرهش نشري شي واحد. اوه شوف واحد الطبلة، شوفوا شوفوا هذا الفالنتاين قرب. واش الاغنية طالقينها من هنايا. الشمع والطبيسلات والنونوس. المهم هادشي راه déjà شايفينو نتوما ياكو. شريت هذا واسيا مسكينه شافت لي طبسيلي، كنبغي نقول لها الشكر، كنوجه لها الشكر ديالي. صافي هادشي اللي كاين، ونتلاقاو غدا ان شاء الله. كنا غنديرو شي حاجة اخرى، ما كناش غنديرو شي حاجة اخرى ما غنصورش لكم حيت كنبقى غير في الدار، تنبقى جالسة شاده ال PC وهي شاده ال PC ديالها، تناكلو علاش تكتبي؟ انا ال PC ديالي تهرس. كنت التليفون ولا تجد ال PC ولا التليفون، تبقاو كل وحده بيتها، كنتلاقاو في الطواليت ولا في الكوزينة تنصليو. بحال كنت باغا ندخل ولا شي حاجة كتكون هي قبل مني ولا شي بحال هكا. صافي هادشي اللي كنبقاو، صافي حلي هادشي اللي كنبقاو نديرو زعما هنا في الدار. ما كاين زعما شي حاجة spécial نصور لكم اش كندير. صافي هادشي اللي كاين. الاخوان حنا اليوم حد كليب، حنا خارجين انا واسيه في هذا الوقت حيت ما عندنا فين نمشيو، بغينا نشمو الهواء و حيت تخنقنا في الدار، ما كنديرو والو، ما لقينا ما يدار، قلنا راه ما نمشيو نضربو دوره في شي بلاصة ونجيب. المهم ما ديوش على هاد الشفران، راه كنت كندير تيك توك وما لقيت ما يدير الصراحة وانا نديرهم، قلت علاش لا. المهم هنا كدير ضفر طلقاها وانا ندير سفنجه. صافي واحد ال baby hairs درت، حجابن lashes. صافي هادشي اللي كاين. صافي دابا نضربو دوره وغادي نمشيو نطلعو في حالاتنا، نمشيو لل market بعدا، نمشيو ناخذو الحليب والخبز حل خاصنا. صافي حيت غدا ان شاء الله غادي نصومو ونرجعو للدار. عرفتوا الاخوان منين ملي كيكون ال chantier عامر بالطوموبيلات ياك، شي واحد ما كيبغيش يوقف ليكم في ال passage piéton، كتوركوا على هاد اللعيبة هنا باش ندور الكاميرا تشوف، توركوا على هادي هنا، ما عرفت شنو مكتوب هنا، ياخذ عبيلات بالتركيه، كتوركوا عليها صافي وكيولي تما ال feu rouge وكيولي عندي الحق انا نمشي وكيوقف الطوموبيلات. ولكن دابا انا صافي راني وقطعت. المهم هادي زعما معلومة جديدة هنايا في قبرص، كنا وقعت في تركيا. الله على ريحه، الله الله، ريحه البحر، ريحه البحر. الله يا ربي على ريحه شحال زوينه. جوج حوايج ريحتهم زوينين في هاد الارض، ريحه البحر وريحه الماء، I mean زعما ريحه الشمي كتصب وديك ريحه التراب. أوه. الله على الريحة شحال زوينه، الله اوف. المهم حنا باقيين كندورو. ما شاء الله. اي إيه. ما كيحملوش يقيسوا ليهم كروشه. انت كودي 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 كودي. صباح الخير اصدقائي صديقاتي الاعزاء. المهم البارح كما ترون باللي مشينا ضربنا دوره انا واسيه في قبرص الصغيره، ضربنا دوره رجعنا للدار صافي، كل وحده بقات شاده التليفون ديالها صافي نعسنا. فقنا اليوم الاربع عندنا stock، يعني خاصنا نمشيو نتقداو شوية ديال الخضرة ديال الفواكه ديال شي حاجة اللي خاصنا في الدار. بالنسبة لي انا عندي بصله وعندي بطاطس. بعد الاربع اللي فات ملي كنا باغيين نتقداو، تخيلوا معايا ما لقيناش لا دنجال لا خيزو لا مطيشه لا خيار لا فلفله لا والو، وبطاطا لقينا عند واحد، غير عند واحد اللي كيبيع صافي. يعني خدينا ديك النهار خدينا غير البنان وخدينا الكاكيو وبصله بصله وبطاطا، هادشي اللي خدينا ديك النهار. الليمون. والليمون، كان ضربني البرد ضروري من الليمون صافي. ودابا غادي نمشيو نشوفو الا كان شي حاجة عاوتاني نمشيو ناخذوها نتقداو، وغادي نوريكم داكشي كي داير. صراحة زوين السوق، ماشي بحال ديال المغرب. زعما في المغرب كيكون داكشي لتحت في الارض، كنتي كتهبطي كتبقاي تعزلي بداك الباليو ديالك كتعطي يعمر لك. هنا زعما داكشي داير بحال الطبالي، وقيلا déjà وريتكم في الفيديو ملي يلاه جيت لهنايا. ميكه ديالك وداكشي زعما فوق الطبلة بحال هكا صافي، كتعزلي زعما عادي صافي، كيعبر لك كتخلصي الثمن. دابا اتمنى طلعوا شوية ديال الخضرة وديال الحليب والماء والخبز، الاساسيات كلهم طلعوا فيهم الثمن. المهم نمشيو نشوف، بقاو معايا. هنايا كاين الحوايج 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 الحوايج. زيدي من كنحمس تبقى تعطلي في نخرج، ما فين تشدك فين ويلي هذا العسل، فوطات، الملابس الداخلية، كبابط، جاكيطات، قبيات. اي حاجة بغيتوها، everything. اجي حتى لهنا كاين كلشي، سراول. صافي، هنايا كاين السوق ديال، واو الورد، واو. اسي شري لي الورد. شوفوا الغور، اول مرة يديروهم هنايا. واه، حيت عيد الحب. شكون يشري لنا حنا هاد الشيء؟ Sorry، ما عرفت قالت لي. المهم شنو قال يعني؟ خليني ندوز خبيزه. بيضة. شوف، كيبيع زريعة، كاوكاو، التمر، داكشي الحلويات ديال التركية. ويلي، انا جالسة كصور في باشا، اكاجو، اللوز، كركاع. خرج فيه. بالصح. حتى هذا بحال هكاك كيبان لك داكشي زوين والالوان دا الخص. و اسيك تقلب على خبيزه، ما بقاتش خبيزه. اي هذا الشيء عندنا حفجل. انا شوف الفراس 25 ليرة. ويلي خايب. حلويات المجففة. شوف هذا اناناس ولا avocat؟ هذا شنو هو؟ mangue. هذا كاكي. هذا هو. هذا ال mangue وهذا كاكي. مالك؟ ها هذا mangue. والله ما قريت. هذا شنو هو؟ هذا بجم mangue واقع. انا وياك جاهلين. سير. ها المنظر اللي كيعجبني. سير سير اخوتي سير. الوان الوان. مريم الاخوان، عرفتي كتشوفوا غير 25 درهم، 20 درهم، 18 درهم، 15 درهم الخضره. اما كتشوفوا fraise هذا شحال؟ 60 ليرة هذا. 200. صافي راه عاد 200، 200. 250 ليره. ال fraise داير تقريبا شي بحال 100 درهم. بحالك. ويلي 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 على الشوها، غناخد دنجال. خير الاسئلة لقات خبيزه. على سلامتك اسيل. Pişireceğinizi biliyor musunuz? Yok. Evet. Bilmiyorsan alma. زوينة خصيصو. شوفوا الفجل، راهي خبيزه 10 ليرة، رخيصه. هذا السلق، نسيت تشطح. طوماطيش، خيار خيار، شوف شحال زوين. ايوا الاخوان، خدينا الخضره. المهم دابا خاصني الدجاج باش ندير عشية تيت، ندير مريقه، ندير مرقه باش نفطر حيت حنا صايمين. صافي، غنمشي ناخذ دجاج من ال market وغنمشي نطلعوا للدار. المهم ها الزيت وها الدجاج. هادشي ولا تيخلع، فين نجي نلقى شي حاجة تزادت بالثمن. هاي عندهم موكا، عندهم موكا 10 ليرة.